ناخذ l'exercice 7 دائما من الصفحة 16. إذا تعرفوا على هذا l'exercice. Factoriser les expressions suivantes. Donc on a plusieurs expressions. Pour factoriser, شفنا بأن كاين دو règles. كاين la règle de facteur commun. On cherche un facteur commun. Ou كاين les règles de identités remarquables. Donc on a trois identités. La première identité se forme de trois termes معزولين avec addition. Ou deuxième identité, la même chose, on a trois termes, ولكن la soustraction ou l'addition. Ou la troisième identité de deux termes avec la soustraction. Alors, نمشيو ناخذوا l'expression A. Donc, هنا كنلاحظوا l'expression A متكون من trois termes, 1 et 2 et 3, avec soustraction et addition. يعني غادي ناخذوا نحاولوا نطبقوا هاد لا ريغل هذه، لان هذه اكثر شبها بهاد ليدونتيتي. كيبقى لينا غير نحققوا الشروط الاخرى لان فيها لا سوستراكسيون و لاديسيون. دونك غادي نجيو هنا ايغاليتي ايغال، ناخذوا لا سوستراكسيون وناخذوا لاديسيون. الان نحاولوا نحققوا هاد الشروط ديال ا او كاري و بي او كاري وهاد لو فاكتور 2 فوا ا اي بي. دونك اكس او كاري اصلا عطاوها لنا، دونك هذا الشرط متوفر عندنا. الان لو troisième terme خصو يكون فيه لو كاري. دونك 49 اون فا ليكريغ سو فورم دو 7 او كاري. 7 فوا 7 سي 49. كيبقى لينا الان هنا دونك من المفروض تكون عندنا 2 فوا اكس فوا 7. قلت من المفروض الا بغينا تكون شبيهه تماما هنا. باش نخليو هذه الكتابه كما هي بانها صحيحه، خصنا نشوفوا واش فعلا هاد لو برودوي ايغال 14 اكس. 2 فوا 7 سي 14. 14 فوا اكس سي 14 اكس. فوالا دونك 14 اكس كيمكن لينا ناخذو نديرو له هاد ديكومبوزيسيون، هاد التفكيك. الوغ الشروط الان كلها متوفره. ا ديالنا هي اكس و بي ديال لا ريغل سي 7. دونك اون فا ليكريغ سو فورم دين بويسونس ديكسبوزون 2. لا باز غتكون فيها لا سوستراكسيون، يعني غادي الان كيمكن لنا نكتبوا هذا الشكل هذا او بي اللي هما اكس اي 7. Voilà, on a factorisé A en deux facteurs, x-7 et x-7, puisqu'elle dit puissance 2. نمشيو الآن ل B. La même chose هنا، عندي 3 termes وعندي لا سوستراكسيون و لاديسيون. يعني احتمال كبير اننا غادي نطبقوا هاد لا ريغل هذه. كيبقى الان غير نكتب هاد الكتابه يعني نردها شبيهه تماما او مطابقه تماما لهاد ليكريتور. دونك عندي لا سوستراكسيون وعندي لاديسيون. 4x au carré. دونك نطلبوا مني لو تيرم، لو بروميير تيرم خصو يكون سو فورم دين بويسونس. انا ما عنديش هنا سو فورم دين بويسونس، وانما هاد لو كاري غير ديال اكس. كتبقى لي هاد المشكل ديال 4. كنعرفوا بان 4 هي 2 au carré، 2 fois 2. alors 4x au carré on va l'écrire sous forme de 2x le tout au carré. يعني كنكتبوها سو فورم دين بويسونس d'exposant 2 et de base 2x. le dernier ou bien le troisième terme, la même chose, reçu sous forme d'un carré. Donc 36, on va l'écrire sous forme 6 au carré. 6 fois 6, c'est 36. La même chose, من المفروض تكون عندي 2 ديال la règle fois A اللي هي 2x fois هذا اللي كيلعب الدور ديال A. كنقول من المفروض وغادي نشوف في الاخر واش غادي تكون عندها ليغاليتي ولا لا fois 6. الان غادي نتحقق بانه فعلا هذا لو برودوي هو 24 اكس. الا ما كانش هو يعني خصني نبدل شي طريقه واحده اخرى. دونك 2 فوا 2 سي 4. 4 فوا 6 سي 24 فوا اكس سي 24 اكس. الوغ كتبقى صحيحه. دونك ليغاليتي عندي صحيحه. دونك الان الشروط كلها متوفره ديال هاد لو مومبر. دونك غادي نتحولوا لو دوزيام مومبر، يعني الطرف الثاني اللي هو سو فورم دي بويسونس ديكسبوزون 2. و لا باز ديالو سو فورم سوستراكسيون. ناخذو A c'est 2x و B c'est 6. et voilà, on a factorisé B. نمشيو الان l'expression C. نفس الشيء عندنا 3 تيرم وعندنا لا سوستراكسيون و لاديسيون. يعني احتمال كبير اننا نطبقوا هاد لا ريغل هذه، هاد ليدونتيتي.
الان غادي نحاولوا نخلقوا دوك الشروط. عندنا لا سوستراكسيون وعندنا لاديسيون. بون موان نديرو بلس، نحاولوا نقلبوا على لو كاري. نبداو مثلا ب troisième terme 80. واش يمكن لنا نكتبوها سو فورم دان كاري؟ ما نقدروش نلقاو واحد لو نومبر نديرو لو كاري ويعطينا 80. دونك هنا كنوقعوا في مشكل. كيمكن لنا نستعملوا ديك لي غاسين، ولكن كاين اللي مازال ما شافهم. الور كيفاش يمكن لنا نتصرفوا هنا؟ دونك خصنا نفكروا في شي طريقه وحده اخرى. دونك 45x au carré moins 120x plus 80. Et là لاحظنا هنا on peut factoriser par 5 parce que 5 c'est 45 c'est 5 fois 9x au carré, وهذه c'est 5 fois 24x, وهنا c'est 5 fois 16. alors عندنا un facteur commun اللي هو 5 multiplié par, donc كتبقى لنا هنا 9x au carré moins 24 au carré 24x pardon plus 16. donc هنا يعني درنا factorisation par 5. 5 c'est un facteur commun. كنكونوا درنا الفاكتوريزاسيون، ولكن الا لاحظنا هنايا كيمكن لنا نستعملوا هاد ليدونتيتي نتحققوا الان من الشروط ديالها واش متوفره ولا لا، كما كنبحثوا دائما بالطريقه ديال البحث ديالنا. دونك عندنا لا سوستراكسيون وعندنا لاديسيون، نحاولوا نرجعوها شبيهه تماما بهاد ليكريتور. 16 سي 4 au carré 9x au carré on peut l'écrire sous forme de 3x le tout au carré. دونك هنا غادي ندير لي بارونتيز باش يبقاو باينين. من المفروض دائما كنقول هنا من المفروض تكون عندنا 2 فوا 3x، لان كنفكروا في ليدونتيتي لا دوزيام ايدونتيتي كنقولوا من المفروض وفي الاخر كنتحققوا واش كاينه ليغاليتي او نو. دونك 2 فوا 3 سي 6 6 فوا 4 سي 24. دونك غتكون عندنا 24x. دونك الوغ غادي نخليو هاد ليغاليتي هنا. دونك 5 فوا الوغ عندي الان كامل الشروط ديال هاد ليدونتيتي. الوغ اون فا ليكريغ سو فورم دين بويسونس ديكسبوزون 2 افيك لا باز تكون فيها لا سوستراكسيون، وناخذوا ا سي 3x وناخذوا ب سي 4. الوغ اون فاكتوريزي سي بهاد الطريقه هذه. دونك هذه الطريقه ايضا من بعض المرات هنا كتلاحظوا استعملنا لي دو ريغل ديال فاكتور كومان، اي ابري استعملنا عاد ليدونتيتي غوماركابل. فوالا نمشيو الان للدي. الان شكون هي ليدونتيتي اللي اكثر شبها بهاد ليكريتور؟ كنلاحظوا عندنا 3 تيرم وعندنا اديسيون. الور الان احتمال كبير اننا نستعملوا هاد لا بروميير ايدونتيتي. الان كيبقى لينا غير نحققوا دوك الشروط ديال لو كاري وديال داك لو فاكتور 2. دونك 16 on va l'écrire sous forme de 4 au carré, 25x au carré on va l'écrire sous forme 5x le tout au carré، لانهما طالبين لنا في لا ريغل خص يكون عندنا لو بروميير تيرم سو فورم دين بويسونس ديكسبوزون 2. فوالا عندنا ان بويسونس ديكسبوزون 2. هنا هذه راه ماشي ان بويسونس مي ان نومبر فوا بويسونس. دائما في لو دوزيام مومبر دوزيام تيرم باردون من المفروض تكون عندنا 2 ديال لا ريغل فوا 5x فوا 4. كنقول من المفروض دائما وباش هذا الافتراض باش يكون صحيح خصنا نتحققوا من ليغاليتي. 2 فوا 5 سي 20 باردون سي 10 10 فوا 4 سي 40. الوغ غتكون عندنا 40x. دونك الشروط متوفره. الان غادي نتحولوا لهاد لو مومبر لي سو فورم دون بويسونس ديكسبوزون 2 ولا باز ديالو كتكون اديسيون. الان ندخلوا ا اللي هي 5x و b ديال القاعده هي 4. الور اون فاكتوريزي دي. نمشيو الان l'expression E. Alors, la même chose, on a 3 termes, وعندنا l'addition ou la soustraction. donc احتمال كبير أننا أيضا نطبقوا هاد لا ريغل حيت هي اللي فيها 3 termes وفيها la soustraction ou l'addition. ولكن المشكل هنا عندنا la soustraction في le deuxième terme. donc شنو غادي نديرو؟
on va changer l'ordre ديال هاد لي termes. Donc غادي ناخذوا 4 هي الاولى ونجيبوا moins 9x يعني chaque terme كيحافظ على داك لو سيني اللي كيسبقوا plus 9x au carré. Pardon, ici ماشي ما عندناش 9 مي عندنا 12. دونك كتلاحظوا هنا ماشي 9 وانما 12. الوغ هنا غتكون عندنا لا ميم شوز 12x. الوغ دونك نكتبوا دونك عندنا لا soustraction وعندنا l'addition. 4 c'est 2 au carré. Ici 3x le tout au carré. نديرو التفكيك ديال 12x باش نحصلوا على هاد لي باز اللي عندنا هنا خصهم يتعاودوا لينا لداخل. دونك 2 fois 2 fois 3x. دونك 2 fois 2 c'est 4 4 fois 3 c'est 12 والشروط متحققه. دونك خص تكون ليغاليتي مع هاد لو تيرم وفي نفس الوقت خص يكونوا هاد لي باز اللي عندنا هنايا في هاد لي دو بويسونس خصهم يتعاودوا لينا لداخل في هاد لو دوزيام تيرم. الوغ كيمكن لنا نكتبوها سو فورم ديال بويسونس وناخذ 2 وناخذ 3x. نمشيو الان للجي. هنا عندنا دو تيرم افيك سوستراكسيون. دونك احتمال كبير اننا نطبقوا هاد لا ريغل هادي. كيبقى لينا نحققوا فقط les conditions الاخرين. خص يكون عندنا لي كاري. 81 on peut l'écrire sous forme de 9 au carré. Ici la même chose كما شفنا من قبل كاين لنا 4x le tout au carré. Alors on va l'écrire sous forme d'un produit يعني على هذا الشكل هذا. يعني تكون عندنا deux parenthèses بيناتهم la multiplication. Le premier parenthèse ناخذ فيه la soustraction و le deuxième parenthèse l'addition او العكس ناخذ هنا l'addition وهنا la soustraction. ناخذ هنا A و B. A ديالنا هي 4x و B ديالنا هي 9. ايضا نقلوهم ايضا كما هما في le deuxième facteur. Voilà, on a factorisé G et merci.